رسالة للجزائريات التونسيات، فين راكم؟ فين راكم؟ علاش ما راكمش تقاوموا معانا؟ عجبكم الحال هذا؟ بعشق السوري والمصري والفلسطيني، وفوقاش نتوما تنوضوا تفضحوا امهات شنطه؟ فوقاش تنوضوا الحره؟ ترى الحرة ماشي غير بالهضره. فوقاش تنوضوا تتحدوا مع رجال بلادكم اللي راهم يقاوموا ويفضحوا في الشيء هذا؟ ايوا فين راها الجزائرية والتونسيه؟ ولا كاع سجدتوا العالمية والتيارات الليبراليه؟ ويلي ويلي، فين راها الجزائرية الحره؟ ولا ريبيكا ديفو، ريبيكو ديفو هو الجزائرية والحرة en plus، ولا ينصح فيكم. فين راكم؟ اين هي الجزائرية الحرة والتونسيه الحره؟ ولا يسحبتكم ما غاديش نفضحكم حتى نتوما؟ راه ام شنطه في الجزائر وفي المغرب وفي تونس. ايوا عندكم تغضبوا، ما بغيتوش ديروا تعمروا الصفوف ديالكم، راه حنا هنا. انا راني هنا كامازيغيه يزناسنيه مغربيه، غنبدا نحط لكم الفيديوهات. الا ولاو غير امهات شنطه في الجزائر فسافضحكم، راكم عارفين، لان هنا المقاومة الامازيغية راه من المغرب لليبيا. وتحياتي الليبيات اللي راهم جالسين مع رجالهم اللي هازين السلاح. اما نتوما راني نشوف فيكم غير السوري فلسطيني ولي شوكي باش كيما الخامجات اللي عندنا. وفين راها الجزائرية الحره؟ عندكم تصيفطوا لي ريبيكو ديفو ونوضوا تقعدوا شويه. ومن نعطيكم نبارطاجي لكم شي فيديو ديال شي اخ جزائري مقاوم او تونسي يهضروا في الصح، ما ديروش راسكم ما شفتوش، لان علاش؟ داكشي غادي يزيد يكثر. خصنا نواجهو كاملين. ايوا نبقى غير انايا مغربية بوحدي كنضارب؟ ونوضوا تقعدوا وشمروا اليدين. ما بقاتش غير في جزائريه، راه التاريخ راه كيتكتب، التاريخ راه كيتكتب والعالم كله راه يكتبوا. راكم شفتوا العالم كله حاط عينيه علينا. ايوا واش يقولوا؟ يقولوا الجزائرية جاريه. نوضوا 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 تقعدوا شويه، راكم درتوا لنا الشوهه والله. هاد امهات شنطه، راكم كاع وليتوا امهات شنطه، الله يستر في ديك شمال افريقيا. نوضوا هاد الجزائريات والتونسيات، parce que راني نشوفكم مدسوسات، حاشا حرات، ولكن اعطيوني سميه وحده ديال مرا جزائرية او تونسية راها تفضح في هاد المصيبة هذه. مانيش نهضر على الامازيغيات الحرات اللي كيقاوموا في الاجيال القديمه، نهضر درك. فين راكم؟ علاش مي كنبارطاجي لكم الفيديوهات ديال الاخوة الجزائريين كتندسوا كي رجال كي النساء، خايفين تواجهوا الحقيقه؟ ما شغلناش في الناس واش يقولوا، راه مشوهونا امهات شنطه. راه ما كان غير الجالية الجزائرية في دبي، الجالية الجزائرية في مصر، الجالية الجزائرية في